أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا والليل إذا يغشاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتقواها كذبت ثمود بتقواها
كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوهم فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.